مرحبا بكم في هذا الجزء حول عملية استقطاب المتطوعين في مؤسسات المجتمع المدني والتي ستركز على الأساسيات. تقود عملية التطوع التنمية المجتمعية في جميع أنحاء العالم، ولكن تعاني مؤسسات المجتمع المدني من عملية استقطاب المتطوعين والاحتفاظ بهم. في وحدة الأساسيات هذه سنتطرق لبعض الأسس المتعلقة باستقطاب المتطوعين للمؤسسات والحملات. وعندما نتحدث عن الحملات في نطاق عمل مؤسسات المجتمع المدني، نقصد حملات لقضايا معينة، وليست بالضرورة حملات سياسية. ومع ذلك تستخدم الأحزاب السياسية العديد من الأساليب نفسها التي تتبعها مؤسسات المجتمع المدني في استقطاب المتطوعين. من المهم التخطيط لعملية استقطاب المتطوعين، خاصة إذا لم يكن التطوع جزءًا من الثقافة السائدة. من أجل وضع برنامج جيد لاستقطاب المتطوعين، من المهم أن نتعرف أولاً على سبب مشاركة الناس كمتطوعين حتى نتمكن من تلبية اهتماماتهم. لذلك دعونا نفكر من منظور شخص يحتمل أن يتطوع. يقدم الأشخاص دعمهم ووقتهم للمؤسسات والحملات لأسباب كثيرة مختلفة. الأسباب الاجتماعية: يجد الناس المتعة من وجودهم حول أشخاص آخرين، وفي الأماكن التي لا يوجد فيها الكثير للقيام به في المجتمع، يعد العمل التطوعي فرصة اجتماعية تجذب الناس. هناك أسباب شخصية تدفع الأفراد للتطوع. يقدم أصدقاؤنا وعائلاتنا المساعدة لنا لكي يدعموا ما نفعله، ويعد الأصدقاء وأفراد الأسرة مصادر مهمة للمساعدة التطوعية. يشارك بعض المتطوعين لأسباب مهنية، فيمكن أن تضيف الخبرة التطوعية إلى السيرة الذاتية المهنية للشخص. وغالباً ما يرى الشباب القيمة في الحصول على خبرة عملية في القطاع التطوعي لبناء مؤهلاتهم المهنية. ففي المناطق التي ترتفع فيها معدلات البطالة، يمكن أن يكون التطوع حافزاً للباحثين عن العمل، حيث من الممكن أن يجعلهم التطوع أكثر جاذبية لأصحاب العمل المحتملين. القيم: بعض الناس يدعمون المؤسسات والقضايا والحملات لأنها تتوافق مع قيمهم الأخلاقية أو الدينية. صناع التغيير: بعض الناس يتطلعون إلى إحداث فرق ويؤمنون بقضية أو أهداف المؤسسة. بعض الأشخاص يفكرون بالمجتمع ككل، فهم يحصلون على الرضا الداخلي عن أنفسهم من خلال المساهمة في تطوير مجتمعهم. مركز أو وضع اجتماعي: أن تكون جزءاً من مؤسسة أو حركة أو مشروع مجتمعي يعطيك هذا مركزاً أو وضعاً اجتماعياً معيناً. يشارك بعض المتطوعين لخدمة القضايا والمنظمات التي قدمت لهم أو لأسرهم أو لمجتمعهم المساعدة، كانوا من المستفيدين من عمل المؤسسة. هناك الكثير من الأسباب التي تجعل الشخص يختار ويستفيد من التطوع، فهل يمكنك رؤية أي توجه معين في هذه القائمة؟ العديد من المتطوعين إما أنهم متصلون بشكل شخصي بالمؤسسة أو بقضيتها، أو متصلون بشكل شخصي مع متطوع آخر، وهناك آخرون متحدون فكرياً مع العمل التطوعي من خلال القيم الدينية أو الاجتماعية. وأخيراً، يرغب البعض في الحصول على مركز اجتماعي معين أو تقدم شخصي. ما تشترك فيه كل هذه الأسباب المختلفة هي المصلحة الذاتية. يتطوع الناس لأن من مصلحتهم القيام بذلك، ويخرجون من التجربة بشيء مفيد. لذا من واجبنا كمنظمين أن نفهم لماذا يتطوع الناس، ونتأكد من أننا نلبي احتياجاتهم. أين ستجد المتطوعين المحتملين؟ تذكر أن الكثير منهم هم أشخاص لديهم بالفعل بعض الصلة بالمؤسسة أو قضيتها. ابدأ باستخدام الشبكات التي تمتلكها مؤسستك. لديك الإمكانية للوصول إلى عدد غير محدود من المتطوعين المحتملين، لكن عليك أن تبدأ بما لديك من شبكات وأن تعمل من خلالهم. أولاً، اسأل عن متطوعين محتملين بين العائلة والأصدقاء، ثم الزملاء والمعارف. ثم فكر في المؤسسات الاجتماعية أو الدينية أو المهنية التي لها صلة بالعمل الذي تقوم به. على سبيل المثال، قد يكون هناك برنامج دراسات بيئية في إحدى الجامعات المحلية. يمكنك التواصل مع الكلية أو تجمع الطلاب في الكلية لطلب الدعم لمشاريعك البيئية. أخيراً، استخدم شبكات التواصل الاجتماعي لإعلام الناس بأنشطتك وبفرص التطوع لدى مؤسستك. كما هو الحال مع أي جهد تنظيمي، يجب التخطيط لكيفية استقطاب المتطوعين.
قد تنجح في استقطاب وضم بعض المتطوعين دون وجود خطة واضحة، ولكن لديك فرصة أفضل لاستقطاب وضم المتطوعين والاحتفاظ بهم لفترة أطول عند التخطيط لذلك. استخدم هذه النصائح لتنظيم عملك. من المهم أن يكون لديك شخص أو لجنة مصغرة مختصة باستقطاب وضم المتطوعين، ومن المهم أن يعرف موظفو المؤسسة جميعاً هذا الشخص أو اللجنة المسؤولة عن الاستقطاب، فمن المحتمل أن يقوم بعض الأشخاص المهتمين بالتطوع مع المؤسسة بالتواصل مع مؤسستك أو موظفيها من تلقاء أنفسهم. إذا فعلوا ذلك، فيجب توجيههم إلى الجهة المناسبة لمعرفة المزيد عن فرص التطوع المتاحة لهم. يجب أن يقوم الشخص أو اللجنة المسؤولة عن المتطوعين بتطوير خطة استقطاب تحدد من سيتطوع من أجل الحملات أو البرامج أو المناسبات، وعليهم التخطيط لكيفية وطرق التواصل مع المتطوعين المحتملين. فعلى سبيل المثال، هل يلزم أن يكون هناك اتصال شخصي وجهاً لوجه، أو إعلان عبر الإنترنت، أو مكالمة هاتفية، أو جميع ما ذكر؟ كقاعدة عامة، إذا تطوع أحدهم لمناسبة أو حملة أو برنامج، فمن المرجح أن يفعل ذلك مرة أخرى إذا حصل على مردود مجزٍ من أول مرة. أيضاً، قد يكونوا مهتمين فقط في مواضيع محددة من القضايا التي تركز عليها مؤسستك، وقد لا يتطوعوا للمساعدة في حملات أو برامج لمواضيع أخرى. لذلك من المهم أن يكون لدى مؤسستك نظام لحفظ معلومات المتطوع، بما في ذلك ما يحفزهم على التطوع. وأخيراً، تحتاج إلى تطوير مواد خاصة لاستقطاب وضم المتطوعين. هذه هي المواد ونقاط الحوار التي ستسمح لفريق استقطاب المتطوعين بالتعامل مباشرة مع المتطوعين المحتملين، فذكر الحوافز قد يستهويهم أكثر شيء. وتأكد من وجود الوقت الكافي لفريق استقطاب المتطوعين لممارسة ودراسة نقاط الحوار لإقناع المتطوعين المحتملين وإجراء تعديلات على نقاط الحوار عند الضرورة. فيما يلي عناصر نقاط الحوار لاستقطاب المتطوعين. نقاط الحوار لاستقطاب المتطوعين الجيدة ينبغي أن تكون قصيرة، لا تزيد عن 4 جمل، وتستخدم بها لغة بسيطة، وتحدد الفرق الذي تحاول القيام به، هدفك، وكيف سيكون لعمل مؤسستك تأثير. بعبارة أخرى، تعد نقاط الحوار لاستقطاب المتطوعين مشابهة لنقاط الحوار في الحملات الخاصة بأعضاء المجتمع والجمهور المستهدف، فهي تختلف فقط بطبيعة الدعوة التي تطلقها الحملة. ما هي دعوة استقطابك للتطوع؟ ما هو على وجه التحديد العمل الذي تريد من المتطوع المحتمل القيام به؟ اجعل دعوتك محددة قدر الإمكان. حسناً، أصبح لديك الآن شخص معين لإدارة المتطوعين، وقمت أيضاً بتحديد الجهات التي ستطلب منها متطوعين، ولديك قاعدة بيانات خاصة بك تتعلق بالمتطوعين، وقمت بإعداد نقاط الحوار الخاصة باستقطاب المتطوعين. الآن أنت على استعداد للمضي قدماً. إن المفتاح الأساسي لتنمية قاعدة متطوعين قوية هو جعل عملية استقطاب أو ضم المتطوعين أمراً تقوم به المؤسسة يومياً. إذا عبر شخص ما عن اهتمامه بعمل المؤسسة، فاطلب منه التطوع. إذا عبر الأشخاص عن إعجابهم بمنشورات المؤسسة على الفيسبوك، فاطلب منهم التطوع. وإذا لم تكن لدى المؤسسة حاجة فورية للمتطوعين، فاحرص على مشاركة المتطوعين من خلال تقديم دورات تدريبية داخلية لهم، أو دعوتهم لمناسبات اجتماعية، أو استضافتهم لمناقشة موضوع ما. اطلب من المتطوعين الحاليين العودة للمشاركة بنشاطات أخرى، واطلب منهم دعوة أصدقائهم وعائلاتهم للمشاركة أيضاً. استقطاب المتطوعين هو الخطوة الأولى، ولكن إبقاء المتطوعين سعداء ومنتجين يأتي بعد ذلك. أولاً، دع المتطوعين يشعرون دائماً بالترحيب في مؤسستك أو في المناسبات والنشاطات. قم بالتعريف عنهم، وتأكد من أنهم يشعرون بالراحة وبأنهم جزء من الفريق. تأكد من إعطاء المتطوعين مهمة محددة واعرض عليهم كيفية القيام بها. تحقق مرة أخرى للتأكد من فهمهم للمهام. قم بالتحدث معهم بشكل منتظم أثناء عملهم معك. أظهر اهتمامك بما يقومون به وأخبرهم بأهمية عملهم للمؤسسة. تقدير العمل هو شعور يحبه الجميع. تأكد من شكر المتطوعين والاعتراف بجهودهم علناً. اطلب دائماً من المتطوعين العودة للمشاركة في النشاط التالي، ومع مرور الوقت أعطي المتطوعين الجيدين المزيد من المسؤولية.
فهؤلاء هم الأشخاص الذين سيساعدون حقًا في تنمية مؤسستك. تأكد من حصولهم على ما يريدون من هذه التجربة. تذكر أن بعض الأشخاص يتطوعون للحصول على فرصة لخلق صداقات وللانخراط في المجتمع. تأكد من حصولهم على هذا الأمر، ولكن مع الاستمرار في إنجاز أعمالهم. يساهم المتطوعون في تنمية المجتمعات في جميع أنحاء العالم، فبسبب العمل التطوعي تتمكن المؤسسات الخيرية والمجتمعية من التعامل مع القضايا المهمة التي تؤثر على ملايين الأشخاص، ولكن تعاني المنظمات أحياناً من عملية استقطاب المتطوعين والاحتفاظ بهم، لأنهم يتغاضون عن الأسباب والدوافع التي تدفع الناس للتطوع، وعن كيفية ضمان أن تكون التجربة مجزية لهم. ولنكن واضحين، العمل التطوعي مجزي بالفعل وله مردود جيد بالنسبة للمتطوعين،